دابا واش بغيتي تضحك عليا ولا شنو؟ ما فهمتش. والله سيدي كنسولك دابا انا مقروص، كنسول مني نزغ نطلعوا شي وحده تزغرت. لا. ها؟ لا. J'ai activé la. Oh, c'est pas possible. مزوجه؟ لا. داك الخاتم ديالاش؟ ديال le stress. ديال le stress؟ Bah oui. Bah parce que. Bah, Bah oui, bah oui, bah oui. Ça tourne dans le fond. Ça tourne. Ouais, c'est ça. Bah oui. قولي انت ما كاينش على داك الضوء ديال الصونا، شعل داك الضوء ديال الصونا، تيشعل الضوء مزيان. بلاتي. من الدوله داك الكبير اللي كيدور ال compteur مزيان. ها شي دابا كيتنورتي تبارك الله. كي دايره؟ بخير؟ لاباس الحمد لله، et toi؟ فيك اكتئاب ياك؟ لا، ما فيهاش اكتئاب، والله ما في. ما فيكش الاكتئاب؟ لا. فك القولون العصبي. علاش فيا العصب؟ لا، فك ماشي العصب، القولون العصبي. شنو هذا؟ قولون، ما فكش القولون. شنو هذا؟ القولون العصبي، اش كيقولوا les Français؟ ما عرفتوش، لا ما فيهاش هذا. Le côlon. اه، le côlon، non non non، ما عنديش، ما عنديش، ما عنديش. Côlon irrité. لا، ما عنديش، علاش؟ لا عا سولتك الصراحه حيت بنتي لي مبرزطه مديرونجيا. لا لا، ما مبرزطه ما مديرونجاش، je suis vraiment correcte، mais هذه اول مره نطلع في live، هادشي علاش كنت مبرزطه ومديرونجيا. ما فكش بومزوي؟ بومزوي لا. اشنو سميتك؟ سميتي سهام. سهام، مرحبا بسهام. الله يبارك فيك. سهام، انت منين في المغرب؟ مونريال، ولكن من مراكش. مراكشيه؟ اه. شحال في عمرك؟ 29. ساكنه في مونريال دابا؟ اه، ساكنه في مونريال. كندا؟ اه. شحال باش في كندا؟ 7 سنين. يلا جديده. Ouais، كنت في الاول في باريس، قبل باريس كنت في روسيا. كتقراي ولا شنو؟ لا، كان رابي الطوموبيلات. ها؟ كندير الراب على الطوموبيلات. شنو هي الراب؟ بحال دابا يمكن لك تبدلها اللون بلا ما دير la peinture. Dans le fond كتاخذ un vinyle، كتحطو على الطوموبيل، ومن بعد 5 سنين ما بقاش عاجبك اللون كتحيدو. هاكا. هادشي علاش سميتي سهام the rapper. هاكا، هذا هو الخدمه ديالك؟ اه. مزيان، وانت ما كتبدليش اللون؟ لا، انا ما كنبدلش، عندي لون واحد. مزيان، هذه هي المهمه. قولي لي، انت ما عمرك ما تزوجتي؟ لا، انا تزوجت وعندي ولد، الله يخليه لي. الله يخليك، شحال في عمره؟ عنده 3 سنين. ساكن معاك؟ آه، عندنا la garde partagée. مزيان مزيان، وانت ما مبلياش؟ لا. كتصلي؟ كنصلي. وهذا السيد اللي باغا تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره؟ انا عمري 29، يعني حتى 40. شحال؟ ما يعني من 30 حتى ل 40 max. من 30 عام حتى 40 عام. Ouais. والمواصفات كيفاش بغيتي هذا ولد الناس؟ يكون ولد الناس كيتقى الله ويكون معقول، زعما انا بغيت يكون عنده des valeurs، فهمتي؟ زعما ماشي شي يكون راجل في عقله ويكون عنده les valeurs، كيتقى الله وديما الاسلام، parce que حيت الواحد اللي كيكون كيتقى الله وداكشي كيكون عنده، كيكون جوا ديالو كيكون مزيان. بغيتي نسبقوا هذا، قال لي انا ولكن الخاتم ما عنديش مزيان. راجل ها. هذا الخاتم مزيان le stress. مزيان. Bah oui، كنبقى نلعب فيه، كيبقى يدور. Ah oui, ah oui، لعب مالك. السلام عليكم، السلام عليكم. وانت دوي راس الفقرون. الو، اجي ال blocage. ما بغيتيش تجلس تتفرج وتريح ثابت دريويش bloque. السيده، والله السيدة لا دريويش، غيطلع شي واحد غادي يتفلى، غادي نصيفطو لدارهم. انا نقول لكم، اللي بغى يطلع بالمعقول مرحبا. الو، دير اخو وجهك، دير وجهك. واخا خويا، السلام عليكم. وعليكم السلام. انت مازال هنا ولا؟ باقي يا خويا، كي داير؟ بخير؟ بصح كاميرا ديال بصح. انت فين ما مشيت لكاكو. لا، ما مرة واحدة اللي طلعت معاك ونزلتيني يا الفقيه، ما كملتش انا وياك، ما عرفتش هذاك المشكل مناش، واش من ال connexion ولا مناش. اسمك الله؟ سفيان. شحال عمرك؟ 40 عام. 40 عام، اش كدير؟ انا كندير ادارة الاعمال ديال الفنانه، وعندي واحد المشروع اخر. الفنان، شكون الفنان؟ خدمت مع بزاف. بحالاش؟ زهرة الفرح، خدمت مع بزاف ديال الفنانه، راه 22 عام ديال ال domaine، نعم. قول لنا مثلا شكون هما الفنان. خدمت مع زهرة الفرح، خدمت مع المحفوظي ديال عبده، ودابا كنخدم مع الدراري ديال لوتار ديال اسفي، هادشي اللي كاين. وقول، هبط التليفون كنشوفوا عنيفك، هبط التليفون. قول لي انت فايت مزوج؟ لا. وعلاش ما تزوجتيش؟ نعم، باقي ما كتابش وصافي. ما كتابش، واخا. وانت ما مبليش؟ لا، ما كنكمي، ما نفح، ما كندير والو. واش دانا شي تنفاح أخو؟ لا، قلتي لي ما نبليش، ما كاين لا بليه لا والو، على الصلاة الحمد لله. وكتصلي؟ ضروري، هذا راه من الاساسيات. ها الطفلة عجباتك ولا ما عجباتك؟ وباينه فيها درويشه ومعقوله، صراحة الله هذا هو اللي كاين. هي راه بنت الناس. الانسان راه من طريقه الحوار ديالو كيبان لك واش فيه المعقول ولا ما فيش. الهضرة ديالها عفويه، هادشي اللي كاين. تفضل هضر معاه. السلام عليكم اختي. وعليكم السلام. لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ كلشي مزيان الحمد لله. تقبلي بواحد عايش في المغرب؟ Ben انا ما عنديش مشكل يكون عايش في المغرب، ouais. مرحبا، انا راه انسان على قد الحال. Ça c'est pas grave. شكون؟ C'est pas grave، ماشي. وانت هو الكاميرا انت كنشوفوا هكا نيفك. وكيفاش؟ صافي، هو مزيان باش تشوفوا كامل، راه ملي كتخشي وجهك ما كنبقاوش نشوفوا. هضر مع السيده، سولها تسولك. Et dans le coup, نعم. نعم، ما سمعتكش. Dans le fond, انت كتبغي tu restes au Maroc؟ والله ما سمعت. كتبغي تبقى au Maroc؟ اش غادي نقول لك، الا تفاهمنا ولا شي حاجة بغيتي تعيشي معايا انا مرحبا بك، تفاهمنا ولا يرحم الله. انا راه عندي domaine اخر كنخدم به. Ouais. قول لي، احنا في 2026 ياك؟ علاش؟ احنا دابا 2026. فهمت علاش راه 2026. لا، كنسول على التاريخ، احنا في 2026. 27. ها؟ 29. انت كنهضر معاك السيد. ما عرفتش علاش قلتي لي 2025. باغي نسول حيت نشوف على التاريخ، بغيت نشوف التاريخ هذا واش مزيان. لا كان على التاريخ راه باين اصاحبي. دابا واش بغيتي تضحك عليا ولا شنو؟ ما فهمتش. والله سيدي كنسولك دابا انا مقروص، انت كنسول من لا، انت كتقول لي التاريخ. كنسولك التاريخ. من نيتي يا صاحبي. صافي اخويا، صافي. دابا انت شنو الشروط ديالك اختي؟ انا قلت لك. قلت لك الشروط. ها. قلت لك الشروط ديالي. قالت لي واش ماشي مشكل تعيش ماشي في المغرب؟ واش قابله بيه ولا ما قابلاش؟ La vérité لا، 2026. انت 2026؟ لا لا، بقيت، فهمتيني. ما فهمتش والله، ما فهمت بالله. واش ما بغيتيش ولا؟ La vérité ما عرفتش، لا ما بغيتش نكون قلة صواب. لا. والصراحة هو يستاهل، كيشبه شي سويدي زوين ودريويش ومعقول على مال. ها هو منوي. ماشي منوي، ماشي منوي، لا اسمح لي، حيت انت كتشوف la date وقلتي لي واش بنت لك انا ديال السبعينات. ودابا جاب لها 70 هضره، انا تنسوك على انت، والله الا كنسولك من انت. هو دابا بيني وبينك انت كنهضر انا مع السيدة وقلتي لي حنا فاش. وانا بغيت واش نسولك بنت لك؟ شاد واحد بيمو، بغيت نتاكد منه. لا دابا انت قلتي لي هضر معاه ودخلتي لنا بيمو في التاريخ بحال انا وفي عندي. هذا مالو بغى يلصقني، ترى لا، ما نسولك على لصقك، ما التاريخ. ماشي مشكل. دابا هي قالت لي 2026 وانت 25. رونق شكرا. ها. دابا هي ولات مني قلتي لي التاريخ 25، هي قالت لي 2026، نقصت عام هي. لا لا لا، شوف هي ما تهضرش دابا. شوف السيد راه معقول، توكلي على الله صافي. اش بغيتي؟ انا موجود. اخويا مرحبا. دابا شوفي نطلعوا شي وحده تزغرت. لا. ها. حبسوا هاد الجلابه. نزغرت انا؟ لا، هبط المنوي. اسمح لي، والله ما كنت باغا نكون قلة صواب. انت عا كتكركري تاتيا، عا كتكركري تاتيا، منين طلعتي وانت تكركري؟ هذاك تا هو منوي. نسولو على بيمو، بغيناه باش ما نموتوش، بغينا عا ياكد لنا التاريخ. طلع شوف. اخويا تحياتي خويا، السلام عليكم. الو، السلام عليكم. دير الكاميرا خويا. صدقي، شوف باقي لي 6 دقائق ونوصل الدار، انا صايب الا درت كاميرا انا ندير. مني 6 دقائق حتى تفوت 6 دقائق وصيفط من الاول طالع باش تقول لي باقي 6 دقائق. ني مصيبة هذا. قلتي العمر شحال بغيتي؟ 30 40 ياك؟ اه، الله يخليك. قول لي عندها ما بين 30 و 40 ومهتم بهذه السيدة هذه. طلع زكريا، شكون مهتم بها يكون عنده ما بين 30 و 40؟ شكون مهتم بهذه السيدة؟ شي ولد الناس ما بين 30 و 40، ما بين 30 عام و 40 عام. يلا صحاب 30 40، صحاب 30 40. شكون مهتم بها؟ Bon ben c'est correct là, si tu veux je peux descendre. لا ماشي مشكل. تمام. السلام. شحال عمرك اخويا؟ 36. هبط. السلام السلام عليكم. دير اخويا الكاميرا. دقيقة السي معاذ، بصح السي معاذ بغيت نقول لك واحد الحاجة بلي انا ما عنديش. تقول لي انا هو اخنوش، سير قول اخنوش ولا خصك تقول لي انا ما صوتي عليا، ما عطيتيني الصوت ديالك. انا عطيتي برزتي لي الراس ديالي. سولني، عمر شي واحد يجي يسولني هنا. طلع اخويا. يبغوا الاستشارة. ما يستشر معاه، ما يستشر معاه، راه كاين مجلس مستشارين قدو قداش مصوتين عليهم، جالسين على قبل التسوال. السلام عليكم. سير تنعس. السلام عليكم. الو. الو، السلام عليكم. دير الكاميرا اخويا. واخا تصرت عليك. ما عندكش الكاميرا، ما عندكش الكاميرا، وتتي صقعات الايام هكا. زهرك زهر، زهرك زهر صقعات، هاطي ما عندك زهر.